مرحبا بكم les Arvea. بمناسبة عيد ميلاد أرفيا 11، مهرجان الكادوات مازال متواصل من 2 حتى 30 نوفمبر 2024. استمتعوا بعرض promo chèque، كي تعدي مجموعة des commandes قيمتهم 1000 AC تتحصل على 3 شيك 70% في عوض 2. إذا توصل 2000 AC تتحصل على 6 chèques remise في عوض 4. إذا قيمة ال commande متاعك 1999 AC ما تتحصل كان على 4 chèques remise 70%، على خاطر لازم تتخطى le palier de 1000 AC واللي يخولك الحصول كان على 3 شيك. أرفيا في عيد ميلادها هي اللي تهدي. أرفيا for life.